سلام. غنوصف لك واحد الشخص وانت غادي ترسمو في نفس الوقت. هاد الشخص كيسوق الطاكسي. هاد الشخص كيسوق الرموك. هذا هو الكراج اللي خدام فيه هاد الشخص. هاد الشخص كيسير station كبيره، عنده 21 عام ديال الحرفه. حريفي في la mécanique. تيضرب الاف الكيلومترات بالليل. عينيه كحلين. عينو بنيين. وحجبانو عراض. شخصية قوية وصارمه. انا دابا راه ساليت. تبغي تشوفي ال résultat final؟ يا بغيت نشوفها. هو هذا. فاجئتيني. ودابا غنقدم لك الشخص اللي رسمتيه دابا. عطيني دقيقه، انا جايه. بس اجي معايا. ومول هذاك اللي رسمتي هو انا. صح. انا هو الشخص اللي كنت كنوصف لك قبيله. كنت متوقع صراحه. انا اللي تنسوق هاد الرموك هادي. هذا الرموك. ما كنتش مصور انك مرة كتخدم في هذا ال domaine. المراة ولات تقدر دير بزاف ديال الحوايج الا كنتي نتايا عندك الارادة وواحد الحاجة كتعجبك وكتبغيها ديرها وغتحقق الحلم ديالك.